هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب كلكم بخير. رجعت لكم فيديو جديد. حبايبي، اليوم تحدي الاكل. شنو تحدي الاكل يا يابا يا ابويا؟ شباب، كبه شلون تخبل، كبه مال بيت. تقريبا يعني صار لي فترة انه مو ماكل هاي الكبه مال بيت، يعني صار لي فترة، يعني فيعني جيت يم ناس هم اصدقائي وطوني هاي الكبه، يعني اي فقلت خل اسوي هم رد فعل وانزل على يوتيوب، لان باكلات ما اعرف شو يصير لكم بعد فلوقات برا. بصراحة الجو بارد، وشوف تعليق يعني انتبه، يعني نبه انتباهي يعني يقول ليش ما يعني تغير، مثلا دائما بس اكل تطبخ وفلوقات، التقي الناس. الان وحدي يوم التقي مشكلة، هم هذول اوروبيين وكل ناس بتحب التصوير، ما اقدر اصور احد. عندي اصدقاء بس ما اقدر يعني اقول ما بتعرف تصور وياي وهذا الشيء، يعني يا قلب وانا وحدي يعني. المهم انا جوعان، خلينا ناكل طرشيات اثنين والخبز اللبناني ونقول بسم الله ونعطيكم رأيي. ها البيتزا الاخر شيء تحدي، خاف يعني انسى. البيتزا كان سعرها تقريبا بالعراقي 10 دولار، عفوا 10,000 دينار، 10 دولار شنو، 10,000 دينار. ونسب يعني رأيي نسبة يعني من 1 ل10 أنطي 7، 7 من 10. والكبة هم أعطيكم رأيي بالأخير، okay، ونعطيكم الطعم والرأي. تمام، يلا خلينا نبلش، خلينا نجيب الخاشوقة. بسم الله. أول شي شنطب بدون يعني ماشي تمن. شلونه؟ بسم الله. حلو. نوضع الخبز صار شوي، نفتحها مثل لفة. خيار بعد. شنو السالفة؟ حلو. حلو، بس انا شوية غادية بعد شوية، غادية بعد، يعني كد السوق بعد. بس طيبة طيبة. والله خذوا غيش وحدي، بقى وحدي. غادي شباب بعد، غادي بعد، غادي بعد، بس ترى ما طيب شباب. انا احب كبه سراي، كلش احبها سراي. هاي شايفين بالماعون وياها ال soup، واحب هاي كبيرة المصلاويه. الله، انا احب الكبه شباب، انا احب كبه سراي واحب كبه المصلاويه. ولا خلينا نذوقها بدون طرشي. مشكلة أنا بساعة أشبع. بس هاي طيب. بس هذا التمن اطيب من الكبة. خلطيكم رأيي بالكبة، خل ما انسى، خاف انسى. الكبة 6 من 10، اما التمن 9 من 10. تمن طيب. قلت لكم هاي مال بيش شباب. وان شاء الله يوم من الايام ان شاء الله يا شباب، يوم من الايام ان شاء الله يعني اسوي لكم كبه ان شاء الله. يعني شوف، خلينا نشوف ما ادري والله بعد ان شاء الله يعني فتره واسوي لكم كبه. ممكن ما راجع شغل والله، بس انا اسوي لكم قرمه. بس الدورمة شوية غادية شغل، والمشكلة أنا ما أعرف، يعني ما أعرف ألف شباب. يعني الصوت مالته كل سبع، الصوصة مالته هاي شوفوها. طبعا هذا يعني كان رأيي بالكبة، طيبة قلت لكم يعني، بس انا كرأيي يعني، بس طيبة والله. شباب هذا الفيديو حبيت انزله يعني تحت الاكل. ان شاء الله ننزل لكم فيديو جاي، بس قلت لكم والله العظيم يعني احاول اسوي لكم اكله جديده يعني، او مثلا حلويات، بس شوي هم غادي صبر يعني. وكذلك فلوقات برا ما اقدر حاليا، الجو كلش بارد يعني. يمكن هاي يمكن اول سنه يعني، قبل سنتين ثلاث مو كلش برد، بس احنا شغل ثاني بس وثلج، فما اقدر يعني اصوركم برا، الله شاهد. فان شاء الله انا احاول شوي الجو يصير زين اصوركم برا ان شاء الله. المهم تحياتي لكم، ربي يحفظكم، وان شاء الله دائما اشوفكم بصحة وعافية. وشباب يعني خلينا نتعاون، ما بقى شيء، خلينا نوصل 36,000، بقى 100 وشوية، خلينا نتعاون. اريد من عندكم الهمة الهمة الهمة، لان انا وحدة بالقناة، فاريد من عندكم الهمة تشتركون بالقناة مالتي وتفعلون الجرس حتى نوصل 36,000. ماشي، تحياتي لكم، ربي يحفظكم، وان شاء الله دائما اشوفكم على حب الله والوطن. bye bye.